السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم خوتنا أثاث ثقة راح تواصل معكم دائما بالجديد خوتنا، وكما يقول لك يعني حنايا عند أثاث ثقة راح تلقى يعني design و finition وقوة وصحة خوتنا ثاني. وكما يقول لك يعني راح اليوم جبنا لكم موديل بيزو 3 خوتنا، نشكر الناس اللي خدموها خوتي، يعني حاجة ما شاء الله، la couleur تاعها dingue، ان شاء الله تكون عجبتكم كما عجبتنا حنايا خوتنا. وكما يقول لك اللي عجبته هاد la chambre يتصل خوتنا، ورانا لهنايا راح نوصف لكم هاد la chambre خوتي اللي خرجت تحفة ما شاء الله. تفضلوا معنا بسم الله خوتنا. الشكل الخارجي تاعها كما راكم تشوفوا فيها، métrage تاعها 2 متر 50 خوتي، عندكم فيها mixte، deux portes ouvrantes، deux portes coulissantes خاوتنا. الشكل الخارجي تاعها خاوتنا بزاف شباب وبزاف ما شاء الله. رايحين لهنا خاوتي كيما راكم تشوفوا finition تاعها قوة ما شاء الله خاوتي، درنا لها miroir في الباب الايمن، poignée نفس la couleur يتناسق مع la couleur تاعها خاوتنا، وفي الوسط خاوتنا coulissant درنا لها miroir fumé كيما راكم تشوفوا، خدمنا لها الزجاج تاعها ب l'incision خاوتنا. اللي راح يتبع هذا ال motif تاع الباب الايسر ونحبطوا معاه خاوتنا كيما راكم تشوفوا، خرج ما شاء الله تحفة bien fini، finition ما نحكي لكمش. le bas تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه، يعني حاجة ما شاء الله. نعاودو نطلعوا مع la finition خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها. le haut تاعها خاوتي اللي خرج تحفة ما شاء الله، فيه deux spots، يعني حاجة قوة و bien fini خاوتي. وراح نزيدو كيما كنتو يعني مع الشكل الخارجي تاعها خاوتنا، راح نزيدو نشرحو لكم الشكل الداخلي تاعها اللي ترفد ما شاء الله نقطة ضرب الجزائريين، وكما يقول لك يعني ترفد ما شاء الله خاوتي. تفضلوا بسم الله. الجهة اليمنى خاوتنا فيها 3 étagères، حب يقول 4 دفات، يعني خيرك يا ربي. نروحوا لل milieu تاعها خاوتنا كيما كنتو مع الجهة اليمنى، راح نروحوا لل milieu تاعها خاوتي بسم الله. كيما راكم تشوفوا الراية تاعها خاوتنا ما فيهاش الحس، ما فيهاش تقربيع، يعني importation ماشي local، يعني حاجة تحفة ما شاء الله. فيها 3 étagères و4 دفات خاوتي، يعني حاجة ما شاء الله. قلت لكم ترفد، خدمنا la chaîne تاعها لهنايا بال gold. الجهة اليسرى ال milieu خاوتي كيما راكم تشوفوا، درنا لكم la tringle هنا خاوتنا plus étagère، وخدمنا لكم ال chaîne خاوتي كيما راكم تشوفوا ال chaîne تاعها. تفضلوا معنا، خدمناه لكم ما شاء الله finition، قلت لكم عند أثاث ثقة finition تحفة. نروحوا خاوتي للجهة اليسرى تاعها اللي فيها 3 étagères 4 دفات. الحمد لله يا ربي كنتو مع الارموار اللي كبيرة وواسعه وما شاء الله خاوتي، واللي ترفد واللي فيها les étagères يعني بزاف وما شاء الله. ونعاود لكم نشكر الناس اللي خدموها خاوتنا، وحنا رانا هنا في الخدمة خاوتي 24 ساعة على 24 ساعة. دوكا كيما يقول لك نروحوا كنتو مع الارموار تاعها خاوتي، نروحوا لل table de nuit تاعها خاوتنا. تفضلوا معنا. ال table de nuit تاعها خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها بزاف باهيه، يعني ما شاء الله. درنا لها قاعدة زجاجيه، l'encadrement تاعها كامل bois rouge خاوتي، design تاعها بزاف شباب. ندخلوا لداخل يعني غامق ما شاء الله يرفد خاوتنا كيما راكم تشوفوا. نروحوا خاوتي le lit تاعها، كنتو معنا table de nuit، نروحوا le lit تاعها فيه 160 متر على 190 متر خاوتنا، 1.60 sur 1.90 standard. روحوا ل tête de lit تاعها خاوتنا، خدمنا لكم capitonné بزاف couleur بزاف شابه خاوتنا، capitonnage تاعو ف l'antitache في ال gris اللي يتناسق مع la couleur تاع الغرفة هذه يا خاوتنا كيما راكم تشوفوا لهنا خاوتي. l'encadrement تاعو كامل bois rouge، واللي ما يعرفش ال bois خاوتنا يحسب هاد la chambre hêtre من قوة finition تاعها ما شاء الله. نروحوا لل petit dossier تاعها خاوتي، les dossiers تاعها خاوتي خدمناه لكم panneau. سمحوا لي، يعني ما شاء الله. كنتو خاوتنا مع l'armoire، من بعد شفنا table de nuit، من بعد شفنا le lit تاعها، رانا رايحين الحاجة اللي خرجت فيها بزاف شابه خاوتنا ال coiffeuse اللي حبها المراة الجزائرية خاوتي. كيما راكم تشوفوا درناها L partagée، الشكل تاعها خارجي درناها L partagée، فيها quatre tiroirs خاوتنا، درنا لها قاعدة زجاجيه. ما معنى خاوتي درنا لها قاعدة زجاجيه والزجاج تاعها solide خاوتي، l'encadrement تاعها كيما راكم تشوفوا كاع en bois rouge. كيما كنتو مع الشكل الخارجي تاعها راح ندخلو لداخل خاوتي. يعني les tiroirs تاعها بزاف شابين وغامقين خاوتنا، حبي نقول ترفد لك ما شاء الله. خاوتي لا عجبتكم هاد الغرفة بيزو 3 ما عليكم غير تتصلوا، رانا هنا في الخدمة خاوتنا. وما تنساوش les j'aime و les commentaires و abonnez في la page. والسعر تاعها خاوتنا la somme تاعها تواسي 11 مليون 800 مع النقل والتركيب 48 ولاية خاوتنا. وحنا رانا هنا نوصلوكم الباب الدار 11 مليون و800 النقل والتركيب خاوتنا 48 ولاية. وال pack تاعنا اللي راكم تعرفوه في matelas D 25 يواسي 3 ملايين، matelas D 25 و semi-coffret و porte-manteau و بوف وزوج مخايط ومسند خاوتنا ب 3 ملايين. واللي حاب يدي matelas D 30 يواسي 3 ملايين و500 خاوتنا، اللي فيه matelas D 30 و semi-coffret و porte-manteau و pouf وزوج مخايط ومسند خاوتنا. ما عليكم غير تتصلوا les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتنا، و partagez ال maximum. ربي يحفظكم، سلام.